بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. كنحيي جميع المتابعين والمشتركين على قناة سفيرة الطبخ المغربي. وبالنسبة لوصفة اليوم كنقترح لكم بسطيلة من أسهل وأروع ما يكون. غنحضروها بدون ورق البسطيلة بواحد العجين اللي كيجي خطير، لا في المذاق ولا في القوام، كيجي كله مورق شبيه تقريبا بالورق ديال الفيلو. غنحضروها كذلك بواحد طبقة مملحة كتجي مقرمشة ولذيذة بزاف بزاف، بالإضافة لواحد الحشوة اللي اقتصادية جدا سهلة في التحضير والمذاق ديالها ولا أروع. تابعوا الفيديو للأخير باش تعرفوا على المقادير وكذلك باقي مراحل التحضير. اولا بسم الله على بركه الله، غادي نحضروا العجين اللي غادي نحتاجوا ليه 600 غرام ديال الدقيق الابيض، من الافضل يكون نوعيه جيده خاصه بالحلويات. غادي نغربلوه باش كنتخلصوا من جميع التكتلات. ثم غادي نضيفوا الملح اللي كيبقى على حسب الذوق. غنضيف كذلك ملعقه صغيره من السكر حبيبات اولا السكر سنيده. ثم غادي نضيفوا نصف كيس من الخميره الكيميائيه اولا خميره الحلويات ما يعادل 4 غرام. غادي نضيفوا كذلك 2 ملاعق كبيره من الزيت النباتي. ثم غادي ناخذ واحد البيضه غادي نطربها شي شويه وغادي نضيف النصف فقط والنصف غادي نحتفظ به فيما بعد. ثم من بعد غادي نضيفوا الماء البارد بالتدريج وغادي نخلطوا هاد المكونات كلهم مع بعض. هنا بالنسبه للبيض باللي كنضيفوه في هاد الانواع ديال العجين اللي كنبغيو نحضروا البديل ديال العجين المورق، فهو كيعطينا تماما نفس القوام ديال ورق الفيلو. كيجي صراحه هاد العجين رائع وما كيمحلناش نهائيا في الخدمه، كيجي مطاوع وزوين بزاف. كنبقى كنضيف في الماء البارد بالتدريج، كندلك هذا الكا خفيفه فقط، كنتحصل على عجين اللي كيجي بحال هكا متماسك نوعا ما صلب، ما خصوش يكون مرخي بزاف وما يكونش ثاني صلب بزاف، كيكون على هذا الشكل. غادي نزول منه واحد القطعه ديال العجين غنحتفظ بها جانبا. ثم هذا العجين غادي ندهنو دهنه خفيفه فقط بالزيت وغادي نوضعوه في واحد البلاستيك غذائي، غادي نغلفه جيدا وكنخليه كيرتاح قد ما ارتاح قد ما كيعطيني الطوع وكتحصل على نتائج ممتازه. تقدروا هذا العجين تعجنوه في الليل وتخدموا به في الغد، فهو صراحه كيجي رائع جدا. بطبيعه الحال غادي تحتفظوا به في الثلاجه. بالنسبه للقطعه ديال العجين اللي احتفظت بها فانا غادي نضيف ليها القليل من الهريسه اولا الصلصه الحاره، كتبقى على حسب الذوق. تقدروا تضيفوا اكثر من هذه الكميه اللي ضفت انا فقط غير باش كنتحصلوا على اللون وفي نفس الوقت على واحد المذاق اللي كيجي زوين بزاف لهذا العجين. غادي تشوفوا معايا من بعد كيفاش غادي نحضروه. غادي ندهنوا قليلا بالزيت وغادي نوضعو كذلك في بلاستيك غذائي، غنغلفو جيدا وغادي نحطو في المجمد ونمروا باش نحضروا الحشوه. بالنسبه للحشوه فايت ليا وشاركتها معكم ونالت الاستحسان ديال الكثير والكثير من المتابعين، عجبتهم بزاف. غادي نعاود نحضرها معكم في هذا الفيديو. في مقلاة على النار غادي نوضع واحد الكميه من الزيت النباتي وغادي نضيفوا 2 بصلات متوسطين، من الافضل تكون بصله بيضاء لانها كتعسل وكتجي مزيانه في الحشوات. كنقطعوها قطع صغيره جدا على نار اللي كتكون منخفضه. غادي نخلي هاد البصله حتى كتعسل او حتى كتشحر ليا مزيان. من الافضل كنغطيوها باش كيرجع ليها هذاك الصهد وكطيب لينا مزيان. هنا في كل مره كنراقبوها باش ما كتحرقش، يعني ما نغطيوهاش ونساوها، ضروري مره كنطلعوا عليها وكنبقى كنخلط حتى كتوصل ليا لهاد المرحله. ضروري البصله خاصها طيب مزيان وتعسل. من بعد كناخذوا السردين. انا هنا السردين غسلته مزيان، زولت ليه هذوك القشور ديالو وطحنته. هنا الفرق في الحشوه، يعني الفرق كاين في السردين ما تطحنوش في هذيك الطحانه اليدويه، غادي تطحنوا في الهشواق اولا في المفرمه باش كتحصلوا على القوام ديالو اللي كيجي بهذا الشكل. وملي غادي نضيفوا ليه من بعد دوك التوابل والعناصر الاخرى اللي غنضيفوها من بعد، فالمذاق ديالو كيتبدل تماما، يعني اللي كلاه ما كيعرفش نهائيا بانه راه السردين. هنا بالنسبه للنار غادي نرفع من النار وغادي نخليها متوسطه ونحاول انني نفتت هذا السردين جيدا اولا هذه الكفته ديال السردين نفتتوها مزيان حتى كتولي لينا بحال هكذا. من بعد غادي نضيفوا الملحه، غادي نضيف التحميره اولا البابريكا، غادي نضيفوا الكركم اولا الخرقم البلدي، غادي نضيف كذلك الزنجبيل اولا السكنجبير.
ثم غادي نضيف القليل من الفلفل الاسود او الابزار. عندي كذلك ملعقه كبيره من صلصه الطماطم المركزه، وضروري من الهريسه. تقدروا تزيدوا على هذه الكميه. بالنسبه لهذه الحشوه ضروري من الصلصه الحاره. غادي نضيفوا كذلك 2 ملاعق كبيره من صلصه الصوجه السائله. غادي نضيفوا كذلك الزيتون خضر مقطع، وهنايا عندي نص حامضه مصيره او حامضه مخلله او الليمون المخلل اللي كنستعمل القشور واللب كنقطعهم قطع صغيره جدا. عندي كذلك 3 فصوص من الثوم مبشورين، وواحد كميه من القزبر والبقدونس. غادي نخلطوا هاد المكونات جيدا مع بعض. هنا غادي نخفضوا من النار باش ما كتحرقش لنا هاد الحشوه. هنا الا لاحظتوا بانه الحشوه فيها الماء غادي تخليو نار متوسطه، بانت لكم ناشفه خليو النار منخفضه. ملي كنخلط هاد العناصر جيدا مع بعض كنضيفوا الشعريه الصينيه اللي نقعتها من قبل في ماء مغلي، وضروري هاد الماء كنديروا ليه واحد الكميه مهمه من الملحه باش ما كتجيناش هاد الشعريه باسله. صافي، وكنخلط هاد العناصر كلهم مع بعض. غير كيتخلطوا ليا كنطفي على النار وكنحتفظ بالحشوه جانبا. من بعد ما ارتاح لينا العجين كيف ما كتلاحظوا القوام ديالو زوين بزاف بزاف، كيجي خطير في هاد الانواع ديال المورقات. غادي نقطعوا الى قسمين بحيث انني غادي كره غادي تكون كبر من الاخرى غير بشي شويه، ما تكونش كبر منها بزاف، كبيره عليها غير شويه. غادي نلولبهم وغادي نوضعهم في واحد الصحن اللي دهنته بالزيت. غادي ندهن هاد الكرات كذلك بالزيت، وغادي نغطيهم غير واحد 5 ديال الدقائق باش ما يعذبوناش من بعد ملي نكونوا كنمددوهم. من بعد واحد 5 ديال الدقائق غادي ناخذوا اول كره، وضروري كندهنوا جيدا سطح العمل بالزيت باش ما كيتقطعش لينا العجين. وكنمدد هذا العجين دائما من الوسط وانا غدا للجوانب باش كنتحصل على واحد العجين اللي كيجي متناسق وكله مقاد، ما تجينيش واحد البلاصه غليظه وبلاصه رقيقه. هنا العجين ملي كتمددوه بهذه الطريقه وما كيتقطعش عرفوا بانه راه ناجح 100%. العجين ضروري كندلكوه واحد شي شويه وخليوه كيرتاح باش تحصلوا على نتائج ممتازه من بعد. هنا العجين غادي نمددوه بواحد السمك اللي كيكون رقيق بزاف بحيث انه سطح العمل خاصو يبان من خلاله. ثم غادي ناخذ الزبده من بعد ما ذوبتها. انا هنا استعملت المارغرين الخاصه بالتوريق. غادي ندهن جيدا هذا العجين كله، ما نخليه حتى شي مكان. المكان اللي غادي تخليوه بدون زبده فما غاديش يتورق لكم. من بعد غادي نطوي الطويه الاولى وغادي ندهن بالزبده. هنا مع كل طيه كندهن بالزبده. هذه هي القاعده ديال البديل ديال العجين المورق، فيما كنطوي كندهن مزيان بالزبده باش كنتحصلوا على هذوك الطبقات يجيونا كلهم مورقين من بعد ما كيطيبوا. هنا غادي نطويه على الطول ديالو كامل، يعني هنا ماشي بالشرط انكم ديروا عدد الطيات اللي درت انا، على قد العجين كيف ما مددتوه غادي تطويوه. صافي، هنايا اخر طويه غادي ندهن مزيان بالزبده وغادي نطويه. وفيما كنطوي ضروري كنقادو الجوانب وكنقادو الاطراف باش كنتحصلوا على واحد الشريط اللي كيجي كله مقاد ومتناسق. من بعد هنايا صافي كنبدا كنطوي حتى كنتحصل على واحد المربع ديال العجين. على هذا الشكل، وبنفس الطريقه غادي نطوي الكره الثانيه، يعني حتى هي غادي نمددها وغادي نطويها بحال هكذا، وغادي نحتفظ بهم في واحد صينيه اللي دهنتها جيدا بالزيت. وغادي ضروري كنغطيهم بواحد بلاستيك غذائي، نخليهم غير واحد شويه تقريبا 3 ديال الدقائق باش كيتمددوا معايا من بعد بكل سهوله. هنا من وراء واحد 3 دقائق غادي ناخذ اول مربع. هنا غادي ناخذ المربع الكبير، يعني الصغير غادي نخليوه وغادي ناخذ هذاك المربع اللي كبير وغادي نمددوه دائما من الوسط وانا غادا للجوانب باش هذوك الطيات كيبقاو لينا في بلاصتهم. بالاستعانه بالزيت كنمدد من الوسط وانا غادا للجوانب. بالنسبه للسمك كنخليه ما بين رقيق وما بين متوسط، ما يكونش رقيق بزاف وما يكونش غليظ. من بعد غادي ناخذ واحد المدلك وغادي ندهنو مزيان بالزيت وغادي نلف عليه العجين باش ما كيلتصقش ليا معاه، وغادي نوضعو مباشره في القالب اللي غادي نحضر فيه هاد البسطيله. القالب راني دهنت ليه الجوانب ديالو بالزيت ووضعت ليه واحد ورق ديال الطهي. ومن الافضل ما تستعملوش ورق الطهي، استعملوا شي قالب اللي ما كيلصقش، لانه من بعد هاد البسطيله ملي غطيب
ما غاديش تلتصق لكم مع هذاك القالب. هنا غنحاول نمدد هذا العجين باش كنخرج ليه الاطراف ديالو، خاص ضروري يخرجوا من القالب. من بعد كنوضعوا الحشوه من بعد ما بردت لينا تماما. ما تستعملوش الحشوه وهي ساخنه، خليوها حتى تبرد على خاطرها، عاد وضعوها صافي. وكنوزعوها مزيان وكنضغط على الجوانب باش كيشدوا ليا الشكل ديال هذا القالب. من بعد غادي ناخذوا هذوك الاطراف ديال العجين وكنبقى كنمدد فيهم وانا غادا الوسط. هنا الا بان لكم بانه العجين سميك في هاد الاطراف صافي غادي تزولوه قطعوه. انا راه واخا عندي سميك بقيت كنمدد فيه حتى رققته مزيان. كنبقى مستمره حتى كنكمل الدوره ديال هاد القالب كامل. من بعد كناخذوا المربع الثاني، هذا هو المربع اللي صغير، ماشي صغير بزاف، غير صغير عليه غير واحد شويه، حتى هو غادي نمددوه بواحد السمك اللي كيكون ما بين رقيق ومتوسط. غادي ناخذوا قطعه وغادي نزولوا هذوك الجوانب باش ما يكونش عندنا الفائض ديال العجين من يكونوا كنلمطوا في البسطيله، وما يجيناش العجين بزاف في القاعده ويجينا مدقص. غادي ناخذوا المدلك وغادي نلف عليه هذا العجين، والمدلك ضروري دهنوه شويه بالزيت باش ما يلصقش لكم. من بعد غادي نوضعوا هذا العجين فوق القالب بهذا الشكل. هنا غادي نلاحظ بانه عندي هاد القناص ديال العجين زايدين، فانا غادي نزولهم كاملين، غادي نقطعهم بالمقص باش ما يكونش عندي العجين كتير صافي. وكنبقى كنلمط بهذه الطريقه. هانتوما هنايا كنهزوا هاد البسطيله كلها وكناخذوا هذاك العجين الفوقاني هو اللي كنلمط به بحال كنغلف به. هنا غادي تلاحظوا غادي يكونوا عندي بعض البلايص اللي تقطعت ليا فيهم العجينه، ولكن ما تخافوش، راه ملي كنغلفوهم راه ما كتحلش نهائيا من بعد. كيف ما كتلاحظوا هنايا عندي العجين تقطع ليا والحشوه خرجت، فانا غادي نهز هاد البسطيله كلها وغادي نغلف عليها هاد العجين. وهنا من الافضل كيف ما قلت لكم في الاول ما تستعملوش ورق الطهي، لانه غادي يلصق لكم مع القطعه السفليه ديال العجين، وكيصعب من بعد انكم تهزوا هذيك البسطيله وتسيباريو الورق على العجين. انا صراحه هاد المساله عطلتني شي شويه، فمن الافضل ورق الطهي ما تستعملوش، استعملوا غير قالب اللي ما يكونش كيلصق، دهنوه مزيان بالزيت صافي ووضعوا عليه هاد العجين. هانتوما كيف ما كتلاحظوا راه ساهله ما صعيباش نهائيا. كنهز هاد البسطيله كلها وكنغلفها بالعجين باش كتغلف ليا مزيان، وحتى هذوك الاماكن اللي مقطعين كيتغلفوا والحشوه كاع ما كتخرج ليا من بعد. غنستمر بنفس الطريقه حتى غادي نكمل هذه الدوره كلها اللي عندي. ثم من بعد كنبقى كنضغط عليها مزيان باش كتاخذ ليا هذا الشكل ديال القالب، وكتجيني واحد البسطيله اللي متيوله ومقاده. من بعد غادي ناخذوا هذاك نصف البيضه اللي تبقات ليا، غادي نوضع عليها شويه ديال الخل وغادي ندهن جيدا السطح ديال البسطيله. من بعد غادي ناخذ واحد عود ديال الاسنان وغادي نثقبها مزيان باش ما تطرطقش لينا من بعد. يعني هاد الثقب غادي تخلي البسطيله انها تنفس وما تطرطقش ملي غندخلوها الفرن. من بعد غادي ناخذوا هذاك العجين اللي وضعناه في المجمد، العجين اللي وضعنا ليه شويه ديال الهريسه وحطيناه في المجمد حتى جمد لينا مزيان. وغادي ناخذ مبشره او حكاكه بالضبط هاد البلاصه او المكان اللي كيكونوا فيها العيون كبار، وغادي نحك هاد العجين جيدا. هاد الطبقه كتجي خطيره في المذاق، بحال كناكلوا شي نوع من انواع المملحات، كتجي بنينه بزاف وكتعطي لهاد البسطيله واحد القرمشه وواحد التزيين زوين بزاف. المهم غادي نحك هاد العجين كامل، وهنايا غادي ندخلوا البسطيله الفرن. ضروري خاصو يكون ساخن جدا من قبل. درجه الحراره في الاول كنخليها مرتفعه لمده ديال 10 دقائق، ثم غادي نقصها ما بين منخفضه ومتوسطه ونخليها حتى كطيب على خاطرها. ملي كطيب كيبانوا ليا بانها تحمرت ليا من الجوانب، غادي نهبطها للاسفل ونخليها حتى كتحمر شي شويه من الفوق. ملي كنخرجوها كنخليها حتى كتبرد غير شي شويه، كنزولها من القالب وكنزينها بشرائح ديال الحامض وكذلك شويه ديال القمرون اللي صوتيته مع شويه ديال الزبده وملحه وبزار. وكان هذا هو الشكل النهائي. كتجي رائعه وسهله، كتوجد بسرعه واقتصاديه جدا. متاكده انها غادي تعجبكم. الا جربتوها ضروري خليو لي رايكم في التعاليق، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو قادم مع وصفه جديده. الى اللقاء.